بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والأكم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين، مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالكين، مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين صاحب القاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. يا سميع يا عليم يا عزيز يا كريم يا رحمن، يا جبار يا متكبر يا عزيز، يا كريم يا رحمن، يا ودود يا محمود يا عزيز، يا كريم يا رحمن. لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. يا حنان يا منان يا عزيز، يا كريم يا رحمن، يا جليل يا جميل يا عزيز، يا كريم يا رحمن، يا هادي يا بادي يا عزيز، يا كريم يا رحمن. لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. يا قاضي يا عادل يا عزيز، يا كريم يا رحمن، يا فاصل يا واصل يا عزيز، يا كريم يا رحمن، يا قدوس يا سلام يا عزيز، يا كريم يا رحمن. لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده
وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغني عنه ربنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤذي سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الآيات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافع البليات ويا حل المشكلات أغثني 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم